هذون تملي سمت يلخو معرف إسرائيل خلتي بأنت فلقه هيوت وإبص هيوت يقولون أي موداتا معرف يو رأي يوهانس إسرائيل خلتي معرف يونيو كم معرف حدا كساب سلسة كم مأتو خوينو في الليل ما معرف خلتين معرف سلسة شو عتا يتكرسيانا صحفيت نا مجمريا معرف كم مأتو كم من دردر خوينو إلى قلقل زيد ما معرف إسرائيل خلتي متقالديو مالتيو ስለዚህ ዝግባ ንከታተሎ እንተ ተኻኢሉ ካብ ምዕራፍ ሓደ ክሳብ ምዕራፍ 20 ክልተይ ራእየ ዮሐንስ ኣውሪድኹም ንቀሳውስትን ዲያቆናትን ኣሕዋትኹም ክሰምዕዎ ተትገብሩ ብፍለሽ ብዝተፈላለየ መልክዑ እናሃውኹም ክሰምዕዎ ክትገብሩውን ይፅውዕ وأرأيني فلقى زماي هيوت صعدا كما برد ويوسم من منورو لإግዚአብሔር وسلطان بقو ويوهز والسماء كالمرهبا وإملفيني وإتو فلق وإمكاهوني صيوت ويقبر فريا أسرتو كليتين اللآهدو واره وقوص لإسوني فاوس لهيوت عيزا وعربو إنك ريكوس وإمنتني وهلو سيتا من ورا إግዚአብሔር وبقو ويكون معات لا إلى أكبرتيو لإግዚአብሔር ليملكو ويرئيو قصو وسمو سفسمو وعلو إنك ليليت ويفكر برهان ما يتوت وي برهان صحيح ما إግዚአብሔር يبرح لا يلهم وينقسوا العالم عالم ويبيلني زكتو قال صدق ومهيم إግዚእነ إግዚአብሔር أملاكنا ومنفس نبيات تمنى وملاكو تفنى وملاكو كما يوم لأكبرتيو زهلو يكون فتونه ونحو مصفتنا وبصو زي أكب قال تنبيوتو لزنتو مصحف وعنا يوحنس رئيكو زسمايكو زنتا سجركو كرما يقريبو لوقتو ملاكس أرأينيو لزنتو ويبيلني تسكر ليتا أوك يوجي جبرا جاستيكا أنا وزاها ويكا نبيات وزا اللي أكب قال زنتو مصحف وأنت سل إግዚአብሔር سجر ويتهتم قال تنبيوتو لزنتو مصحف سم بصها زمانو ولا زقفعني قف هو ولا زرساني أرس هو إنك وصادق ليصدق ونصهني لينصح ونحو مسفتنا وأسيتيني مسليه وإتو كما إفديو للأهدو وكننو بكما مقبارو أنا وإتو ألفا وأو أنا قداماوي وأنا دهراوي رئيس وما يدكت بسوان إلا أنصه ألباسي هومو كما يكون سلطانهم لا إلى إسهيوت ويبوئوا أنت أنا قصيها لذا حجر ويوصو عفا همستو أكلاب لسراي وزماويان وقتاليان واللي يملكوا طاوته واللي يملكوا طاوته وكلهم اللي يفكروا جبرهاسة أنا يسوس فنوكو ملاكي اسم لكم زنت الأبيات كريستيانات أنا وقت بسر وزمزم داويد كوكب برهان صباحوي ومنفس قدوس زمرئيت يبيلو ليمسا وزسمعني ليمسا وزيفكر لينسا ما هيوت بكنتو أنا سمو لكل زي يسمك على زنتو مصحف إما وسكد بيهو يسك إግዚአብሔር ليليهم مكسفت زصوف زنتو مصحف وإمني أسسل مستقال زنتو مصحف يسيسر إግዚአብሔር كفلو من هيوت ومن هاجر قدس زصوف وزنتو مصحف ويبل زسمع زنت مس فتونا امين ناغ زي يسوس غهول اግዚእነ يسوس ክርስቶስ ምስለ ኩልክሙ امين በዚህ ተፈጸመ ራእየ ዮሐንስ አቡ ቀለምሲስ ዘውእቱ ብሂል ዘርየ በህይወቱ ራእየ ወስብሐት ለእግዚአብሔር ለዓለም ዓለም አሜን አጀሚሩ ንዘፈጸመና ልዑል እግዚአብሔር ክብር ምስጋና ይብጽሖ ሼር ላይክ ሰብስክራይብ ባላይ ተረስዑ ራእየ ዮሐንስ በዚህ ጨርሰናልና